استصغروني بزاف بزاف بزاف، ومنهم اللي هم يخدموا معايا، منهم ماشي اللي هم يخدموا معايا، منهم اللي راني نشوف فيهم. يعني كي نقول لك يخدموا معايا، ça veut pas dire mon équipe، mais نقول لك يعني le domaine artistique كاين بزاف يستحقروني و jamais تلحقي الحجاب، بحجابك ما كاش اللي راح يسمعك، ما كاش اللي راح يقيمك، ما راحش توصلي ابدا. واحد الخطرة y avait un très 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 bon photographe oranais، ما نسيت اسمه، كان يدير واحد les photos بزاف professionnelles وشابين. donc بعثت له قلت له voilà، est-ce que تقدر دير لي هاد la photo تكتب لي فيها من واحد c'est l'infographie. من بعد قال لي حبيت برك نقول لك حاجه، قال لي jamais راح تنجحي بالحجاب هنا في الجزائر. قلت له mais pourquoi pas؟ قلت له كاين بزاف، كاين des artistes اللي نعرفهم دايرين حجاب هنا في الجزائر وراهم يغنوا، معروفين والناس يحبوهم ومازالهم يعني ي existiو. قال لي وعلى هذوك كتشوفيهم انت لاحقين، وهذوك شنو هذوك؟ pourtant.